السدر اللي مرقناها تو الخبز. خلص لك سخنة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: خياركم من أطعم الطعام. نقوم في هذا اليوم المبارك بتقديم مشروع الرغيف الخيري للإخوة النازحين في هذه المدينة المنكوبة على أمرها، مدينة خان يونس، التي تكتظ بالسكان والنازحين المكلومين على أمرهم في ظل هذه الحرب المستعرة التي أصابت أهلنا الحبيب في قطاع غزة. أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه أن يغدق عليكم من عطائه ونعمه كما أغدقتم على هذا الشعب المظلوم وعلى هذه القضية العادلة. بارك الله فيكم وجزاكم الله كل خير، وذلك بتبرع كريم من مولانا فهيم رحمه الله عن روحه، نسأل الله له المغفرة والفوز بالجنان اليوم الخميس 7